مساء الخير عليكم. اليوم غادي نتكلم على واحد لي كومونتير شفتهم في فيسبوك. جوستومون البارح كنا 29 مارس في الجزائر، كان كاينه مسيره كبيره فيها خرجوا النساء يطالبوا بحقوق، ومنها حذف قانون الاسره الحجار للمراه. دونك هاد لو كود دو لا فامي فيه بزاف من القوانين. دونك كيلكو زيكزامبل، عندنا لا توتيل، دونك لا فام غير سو توتيل افي. مرأة عندها 60 سنة باغية تتزوج، خصها لاكوغ تاع ولي امرها. مرأة مطلقة عندها ولاد باغية تعاود تتزوج، تفقد ولادها، وغيرها من القوانين الحجارة. وهادو النساء راهم يطالبوا بالمساواة بين الرجال والنساء، كلنا مواطنين. وهذه المساواة حاجة أساسية لبناء دولة قانون وعدل وديمقراطية. دونك انا قريت بزاف من الكومنتير والناس قاعده تعاير وتطيح زعما من اجل الدفاع عن الاسلام، وانا زعما هذه الناس تطيح باش تدافع على الدين مازال ما نفهمها، بصح معليش. يعني بلي حنا عنا في المجتمع الناس تستعمل الدين باش تسيطر على المراه. دونك يا دي جون كي انسترومونتاليز لا ريليجيون بور دوميني لا فام. و يا اوتر شوز تاني، سي كو حنا الدستور تاعنا دستور رومي يطبق القانون المدني مثل في بزاف تاع البلدان، عندنا مثل تونس، مثل الدول الأوروبية وغيرها. دونك صح الدستور يستعرف بالإسلام كدين الأغلبية، دونك la religion musulmane est reconnue par la constitution، بصح ce n'est pas la source du droit. ما عندناش الشريعة ماشي هي منبع القانون، إلا في قانون الأسرة. دونك قانون الأسرة سي لو سول كود اللي فيه نطبقوا الشريعة، وهذه سي اون انجستيس كبيرة، باسكو الإسلام بينت لكم غير في حقوق المرأة. وحاجة تانية، كاين بزاف ناس راهم يقولوا صح مطالبكم صحيحة بصح ماشي وقتها. انا هادو نجاوبهم بصح عمرها ما كانت وقتها. من البداية تاع التاريخ الحديث الجزائري، المرأة الجزائرية تدافع على بلادها، تدافع على ولادها، ودايما سكتوا المطالب النسوية اللي طلب بهم المرأة، que ce soit après la guerre d'indépendance, après la décennie noire. دايما المرأة اللي au premier rang de la lutte، أيو كي نوصلوا للأمن quand on arrive à la paix ننسوها ونسكتوها. واليوم ما غاديش تنحشلنا. منذ 22 فبراير المرأة تخرج برا، طالب بالتغيير. أيو التغيير غادي يندار بهاد المطالب النسوية اللي خصنا نسمعوها ونحترموها. دونك دروك انا وصلنا في ان مومون hyper important من الحراك. il faut réussir à structurer، il faut réussir هاد لو شونجمون اللي نطالبوا به. دونك نقولوا خصنا جمهوريه تانية، خصنا دستور جديد، وسورتو ديمقراطيه شعبيه حقيقيه. pour avoir une vraie démocratie خصنا on doit respecter la diversité، خصنا نسمعوا لجميع مطالب افراد المجتمع، on doit écouter tout le monde, respecter tout le monde. ايوا ماشي هكا اللي غادي نقسموا الحراك، بيان او كونترير. لنشوفوا شا صرا في مصر. دونك كان كاينه لا ريفولوسيون في 2011 في 2013، وجوستومون البروبليم تاع المصريين سي كو كانوا يقولوا لا ما خصناش نخمو دروك في المطالب الجديده قبل اسقاط النظام، عاد باش نقعدوا نخمو في المطالب. تنحشات لهم درك راهم عايشين في ديكتاتوريه ثانيه، وحنا ما خصنا نتعلموا من هذه الاخطاء وما نعاودوهاش. باسكو انا من البدايه نقولوا السلميه باش نوريو بلي الشعب الجزائري مثقف ومربي، لي سيفيليزي، لي باسيفيك. كي تجي في حقوق المراه هنا يبان العنف. كاين بزاف يقول لك لا خاطرش هذه الثقافه تاعنا، حنا الشعب الجزائري ومسلمين، هذه هي الثقافه تاعنا. بصح انا عمري ما شفت ثقافه متطورش، وعمري ما شفت زعما une culture qui reste figée et qui n'évolue pas avec le temps, les contextes et l'histoire du peuple. دونك هذه حاجه اللي خصنا qu'on doit accepter، بلي الثقافه la culture est soumise à des changements, à des évolutions. واللي يقول لك لا كون باغيين المساواة تروحوا تعيشوا في البلدان الغربيه، سمحوا لي، بس البلدان الغربيه ما كانوش فيهم حقوق نسويه. اللي كيما في الجزائر
des femmes elles ont lutté pour des droits وتاني عايروهم وضربوهم وراحوا للحبس غير من أجل حق المشاركة في الانتخابات. دونك سي جو دي تو سا سي تاني باش نشجع النساء والمواطنات الجزائريات ونقول لهم بلي il faut continuer à lutter, faut pas avoir peur, faut pas se laisser intimider par les réactions négatives اللي شفناهم من البارح. Et en plus هاد النساء اللي راهم يطالبوا بحقوق باغيين يبنوا الدولة مع الرجال راهم باغيين يقعدوا في بلادهم باسكو l'Algérie c'est leur terre et elles n'ont pas à partir pour avoir des droits. و justement حنا انا باغيين نديروا هذا الحراك مع الرجال ensemble unis. والرجال ما خصهمش يخافوا غير كي يشوفوا مطالب نسويه. حنا ما جيناش ندوكم بلاصتكم، جينا ندو حقنا وحنا باغيين قانون يحمينا وماشي قانون يحقرنا. وجيسبر الناس غادي تفهم بلي il y a que de bonnes intentions derrière هاد المطالب هاد les revendications féministes parce que féministe c'est pas un mot qui doit faire peur. Le féminisme c'est juste reconnaître que la femme elle est discriminée parce que c'est une femme et c'est prendre conscience de ça ou نقولوا لا حنا رانا باغيين المساواة. Le féminisme c'est l'égalité seulement وحنا رانا باغيين une société démocratique. On veut un état de droit وين جميع الحقوق تكون محترمة. Courage à tous les Algériens et les Algériennes qui se battent pour un changement dans notre pays. Merci.